Donc, revenons à notre sujet. Qu'est-ce que ça veut dire la balance? La balance aussi, c'est un tableau. Parmi les suivis, il y a la comptabilité générale, la partie principale de la comptabilité générale. Elle a commencé avec le bilan de l'ouverture. D'accord? كنبداو بالبيلون ديال كنفتحوا به المقاوله على حسب اللي كيف عندنا داك راس المال. راس المال كنحطوه عندنا في الباسيف وكنفرقوه على لاكتيف اللي هو كيكون عندنا فيه لي زيموبيليزاسيون، كيكون عندنا فيه لاكتيف سيركيلون، كيكون عندنا فيه لا تريزوري اكتيف. داكور؟ بالنسبه للباسيف كيكون عندنا الكابيتال وعندنا لا تريزوري باسيف كلاس 4 وعندنا كلاس 5 وعندنا فوالا لو باسيف سيركيلون في كلاس 4. دوزيام بارتي داكور ديال لو بيلون اين فوا كنحلو حنا المقاوله وكنشريو المحل ولا كنكريو وكنجهزو كنشريو السلعه بحال نيت كنا حاطينها هنا عندنا الماتيغ بروميير دو كوالياسيون مارشانديز. اذا من بعد اش كنبداو نديرو؟ كنبداو نبيعو وكنشريو. ملي كنبداو نبيعو ونشريو سيتادير كندخلو حنايا في الجورنال داكور في لاشا اي فونت. دونك البيع والشراء لاشا كلاس 6 والبيع سي كلاس 7. Après هاد البيع والشراء دونك il est obligé d'enregistrer هاد لي زوبيراسيون ديال البيع والشراء فين كنسجلوهم في الجورنال. شنو هو الجورنال؟ حتى هو سي ان طابلو جورناليير. يعني ملي كنقولوا جورناليير سيتادير يومي كيدار شاك جور عند المقاوله. نقدروا حنا في النهار نديروا 20 عمليه ديال البيع، 5 العمليه ديال الشراء، نقدروا في النهار ما نديروا والو، نقدروا في النهار نديروا 60 70. دونك سا ديبون نوع اشنو حنا كنبيعوا. داكور؟ الا كنا سيرتو دوك لي زيبيسري اللي كيبيعوا المواد الغذائيه راه كيبيعوا بزاف، يعني راه تقدروا يوصلوا حتى ل 60 ولا 80 عمليه ديال البيع، وعاوتاني كيديروا المقارنه ديالهم مع العمليه ديال الشراء. هذا سميتو لو جورنال. ابخي لو جورنال باش حنا كنديروا ليكيليبر ديال هذوك لي زوبيراسيون اش كنديروا؟ الكونت شيماتيك. هذاك لو كونت شيماتيك il détermine les soldes. كنتي سولتيني وعاد عقلت راه مشيت درت لا ريبرودكسيون ديال الفيديو، سمعت السؤال قلتي لي مدام شنو هي ديك سولد، قلت لك من بعد غنشوف فيها هنايا وغنعاود نشرحها. كيسكو صافدير لي سولد؟ دابا داك الكونت هذا كيتسماو لي كونت شيماتيك. اشنو كنقصدو حنايا بلي كونت شيماتيك؟ هو سي ان طابلو. هذا لو طابلو عنده دو تيب، كاين لو طابلو سيباري وكاين لو طابلو ماريي. هذا الطابلو هذا كيتسمى موديل تي، لا ليتر بحال شكل لا ليتر تي، لا ليتر تي ماجيسكول. دونك هادو كيتسماو لي كونت شيماتيك. دونك هاد لي كونت شيماتيك هادو علاش قلت لا ليتر تي سامبل كنسامبليفيوهم. il est obligé d'accord de déterminer à gauche كناخذوا على اليسار ديالنا لو ديبي. الدي سيتادير كنقصدوا بها ديبي، ولا دغواس ديالنا سي سيتادير بها كريدي. هنا في لو ميليو كنديروا السميه ديال الكونت وكنديروا لو نيميرو ديالو. شنو هو السميه ديالو؟ سيتادير لو ليبيلي. مثلا غنقولوا حنايا جون سي با كاين عندنا هنايا ترونسبور ماتيريال دو ترونسبور 23 40. بغيت نكتب غير 23 40 نكتبها، بغيت نكتب غير ماتيريال دو ترونسبور وانا حافظه الكونت فراسي نخليها. دونك الا انايا علاش كنكتبوهم حنايا بجوج حيت باقيين يلاه مبتدئين كنحاولوا نكتبوهم باش منين كديروا نتوما مراجعه ما كتلقاو صعوبه او ناطوندو تحفظوا لي كونفورماسيون ديك الساعه سواء تاخذوا لو ليبيلي سواء تاخذوا الكونت. دونك فوزافي لو شوا سا ديبون نتوما شنو هو كومون دير لافونسمون ديالكم بور اونجستري لي زانفورماسيون. اذا غندوزو لي ستور ملي كنديروا حنايا هذاك الكونت شيماتيك خاصنا نلقاو فيه ليغاليتي. الا كانوا عندنا دي زوبيراسيون في الديبي سيتادير شي حاجه داخله عندنا، دونك باش نقولوا حنا كونت شيماتيك خاص يكون توتال ديبي يساوي لينا التوتال كريدي. حنا ما عندنا حتى شي عمليه في الكريدي. اذا كنجيو هنا كنهزو داكشي اللي في الديبي وكنحطوه في الكريدي، ولكن شكون اللي كبير؟ الديبي هو الكبير. سي بور سا كنقولوا سولد ديبيتور، حيت الكريدي ما عندنا فيه حتى شي عمليه. اذا هاد المونطون اللي حطينا هنا راه غير باش نيكيليبريو حنا داك الميزان. راه كتشوفوا كيبان لكم بحال واحد الميزان هنايا. دونك هذاك التوتال اللي عندنا هنا خاص اوتوماتيكمون يكون عندنا هنايا. فين باينه عندنا في هذه ديال البنكه. دابا بالنسبه للبنكه عندنا دي زوبيراسيون في الكريدي وعندنا اوبيراسيون في الديبي، ولكن حنا باش نديرو لا ديفيرونس ديالهم ملي جينا نحسبوا لقينا التوتال ديال الكريدي هو 645,000 درهم، ولكن التوتال ديال الديبي لقينا غير 600,000 درهم. اذا كاين واحد الديكالاج، ما كاينش مثلا عندنا زيرو. شنو كنديرو؟ كناخذوا التوتال الكبير كنقصوا منه التوتال الصغير. داك لا ديفيرونس بيناتهم كنحطوها في الجهه الصغيره. داك لا ديفيرونس علاش؟ باش منين نجيو نشدو هذا زائد هذا خصو يساوي لينا هذا. الا شدينا 600 وزدناها عليها 45,600
غتعطينا 645600. دونك علاش؟ لانه باش يكون عندنا ليكيليبر سي بوغ كنحطو كان عندنا في الديبي كنديرو هنا سول ديبيتور هذا راه كيساوي لينا هذا. كان عندنا هنا عاوتاني كوم جو نسي با كوم اون اوبيراسيون. دونك لا بليبار عندنا لي زوبيراسيون كلهم الا البركه اللي كانت عندنا في الكريدي. ملي كنجي نحطها في الجهه الاخرى كون سا بور ايكيليبري هذاك الكونت شيماتيك. لوبجيكتيف ديال البالونس حتى هو سي ان تابلو اي لا دو ستيل عنده حتى هو دو موديل جوج ديال لي فورم جوج ديال الاشكال ديال لونجسترومون. سوا نديرو واحد سيباري انا درت لكم دابا موديل سيباري. علاش سيباريت لكم لي كونت ديال الديبي مع الكريدي وبالنسبه لي موفمون راه اوتوماتيكمون خاصهم يتسيبارا. شي مره نقدر نجي نديرها بحال هذا نكتب غير النيميرو دو الكونت وندخل ديال كوموندي ديال الديبي مع الكريدي دوك اللي عندي في الديبي ولا نسيباريهم. دابا بحال هنا لي نيميرو دو الكونت ديبي غنشد كاع دوك لي زوبيراسيون اللي عندي في الديبي هما اللي غنحطهم هنايا. غنجي لي زوبيراسيون ديال الكريدي لا ميم شوز ومن بعد كندير لا ديفيرونس بيناتهم. داكور دونك غنمشيو حنا لي نيميرو دو الكونت ديبي. اول كونت عندنا حنايا هنايا نبداو هذا عندنا 23 واش في الديبي ولا في الكريدي هذا والسول ديبيتور ولا كريديتور ديبي. فوالا دونك غادي نجيو نحطو حنايا 23 40 فين غادي نحطوها 23 40 هنايا. شنو عندنا فيها لو ليبيلي ديالها شنو هو زعما شنو كتقصدوا هذيك هي ماتيريال دو ترونسبور ماتيريال دو ترونسبور. اذا المونطون اللي عندنا واش هو في الديبي ولا في الكريدي؟ في الديبي. شحال عندنا 129,000 درهم. داكور هنا ما عندنا حتى شي واش عندنا شي اوبيراسيون في الكريدي؟ ما عندنا والو. اذا اش درنا زيرو واخا. بالنسبه لي سول دابا هنايا ما عندنا حتى شي اوبيراسيون في الكريدي. اذا السول اللي عندنا هنا كي داير سول ديبيتور فين غنجي نكتبها 129,000 درهم ولا ما عندنا والو. داكور ولكن في الاخر خصنا نلقاو توتال ديال المونطون ديبي خاصو يساوي التوتال ديال المونطون كريدي وخاصنا نلقاو التوتال ديال سول ديبيتور خاصو يساوي التوتال ديال سول كريديتور. دابا غادي نرجعو لنا دوزيام اوبيراسيون هادي ديجا خديناها. غادي نمشيو لا دوزيام 23 32 جو سي با جي اوبليي 23 32 شنو كان عندنا 315,000 درهم. حتى تشيرشيو عليها نسيت عليها. دونك 315,000 درهم وسي عندنا سول ديبيتور هنا 315. ولا جيتو تشوفوا واش كيبان لكم دابا واش كنديرو شي مجهود. خصنا نعقلو غير على لا فورم دو شاك طابلو. خصنا نعرفو الجورنال شنو هو الشكل ديالو كونت شيماتيك كيف داير بيلون كيف داير سي بي سي كيف داير. دابا حنا حاليا فاش في البالونس وكلهم دي زوبيراسيون متابعين بحال شنو خديجه هذاك الكونت 23 32. دونك غادي نجيو عاوتاني ماتيريال وشياج. دوك لي ماتيريال وشياج ديال لي ماشين. لي ماتيريال وشياج هما لي ماشين. غنجيو دابا هذه خديناها باقي لينا 23 50 موبيليي دو بيرو 23 50. دونك هنا موبيليي دو بيرو شنو هي 23 50. دونك عندنا دوز اوبيراسيون هنايا شفتوهم جوج غادي نجمعوهم بجوج. موبيلي دو بيرو. دونك عندنا لي دو 31,000 درهم 31,000 درهم غادي نجمعهم. داكوغ واخا ما عندناش في نفس التاريخ مي حنايا كنديرو دابا لي سول. سي فوزافي اجوتي الا احتاجيتو التاريخ ماشي اللي غنقول لكم دابا هي غنشرح. الا احتاجيتو او لا يبان لكم بان لا دات الي امبورطون علاش نقدروا نقول لك ما نحتاجوهاش حيت عندنا في الجورنال عندنا في الكونت شيماتيك ديجا سيباريناهم. جيت انا للبالونس نقول لها بلاتي الموبيلي ديالي ما عارفه على راسي غير 11,000 درهم ولكن علاش عندنا 31,000 درهم اللي جاتنا مادام واش هذيك 315,000 درهم ولا 31,000 درهم 315,000 315,000 اي غنجي نقول ياك دابا مثلا غنجيو نشوف هنا 31 كنقول انا علاش عنديش هاد لاصون ياك نرجع اش قلنا حنا داكشي راه مرتبط راكم الكونطا البلاصه حدايا في البيرو ديالي انا في سيرفيس الكونطا يعني حدايا الجورنال حدايا الكونت شيماتيك حدايا البيلون حدايا السي بي سي البالونس
والبالونس من وراه مباشره كنديروا البيلون، حيت كاينين عندنا دو تيب دو بيلون. عندنا لو بيلون دوفيرتور، يلاه كنبداو المقاوله، كنجيبوا راس المال وكنشدوا ديك الفلوس ونبداو نفرقوهم شنو غنديروا بهم بحال ما درنا نيت هادو. او بيان كيكون عندنا البيلون دو فان ديكزارسيس، هو اللي كاين دابا حاليا. دابا حاليا راه الشركات راه صافي وقفوا، حيت وقفوا نهار 31 شهر 12. دابا هاد شهر واحد وشهر جوج اللي حنا فيه دابا وشهر 3 اللي جاي، لي كونطابل راه خدامين دابا تيجمعوا في لي فاكتور باش كيقادوا البيلون لاش للشركات. هو البيلون هنا واحد فان ديكزارسيس، يعني ديال الاخر ديال الخدمه. ليكزارسيس كنقولوا من واحد ان حتى ل 31 12 ان، يعني 12 شهر، مده 12 شهر. دابا لي كونطابل راه كيجمعوا في هذه الخدمه. اخر نهار عندهم هو نهار 31 في شهر 3 ديال هذا العام باش يوجدوا البيلون ديال 2020. البيلون ديال 2020 ديال 2020 الدوله كتعطي لي سوسيتي ولي زونتربريز واحد 3 شهور كيشدوها همايا باش يلاه كيبداو يقادوا فيها ويجمعوا فيها لي فاكتور ديالهم. صافي كومبري. دونك بالنسبه لينا حنايا هذا البالونس شنو هو لوبجيكتيف ديالو؟ باش وي البالونس تخدم مانيال. وي حتى هو طابلو بحال هكا، هو هذا كوم سا. دابا شكون في الشركه كيتخدم مانيال عاد يخدموا. وي كيخدموا في البيسي، كيخدموا في ما يخدمش مانيال. اللي تخدموا مانيال بيان سور. يلا باش نفيريفيو ونتاكد راه كيكون عندي داكشي مانيال، ولكن كيديروا دي زابليكاسيون. غير بالنسبه علاش لابليكاسيون في الاكسل كيسهل علينا في الكالكول. واش دابا في نهار كنبدا نقول لكم انا كالكيل بحال داك النهار جو سي با امين لقات مونطون، محمد لقى مونطون، انت لقيتي مونطون. اذا بالنسبه للاكسل لا، شتي دابا اش كديروا؟ كتاخذ الطوطال اوتوماتيكمون كيعطيك، يعني الي اوبليجي ما كيخطاش. غير نتوما الا خطا هذاك المستعمل، اما البيسي ما غاديش يخطا ليه. داكور هو حيتاش كندخلوا فيه لي فونكسيون. نشوف حنا دابا مازال كنخدموا غير بلي فونكسيون اللي هما ستاندار. عاد خلي حنايا قلنا غنديروا فالور اجوتي وغنديروا فونكسيون ديالنا. دابا قلتي داك النهار كو جو سي با واش هذيك ضروري ناخذ هذه ولا شنو. قلنا حنا فوزافي لو شوا شويه دوفون لورديناتور. دونك عندك انت داك البيسي ديالك تبحر فيه. علاش كنقولوا حنا النافيغاسيون سور الانترنت ولا سور بيسي؟ تبحر، دخل قلب شيرشي راسك باش تكتشف. يعني بالنسبه لهذاك نقولوا حنا الكومون ديال لوبيراتور المعلم ما يمكنش يعطيك كلشي، امبوسيبل، وتا هو ما يقدرش يكون عارف كلشي، ولكن هو تيعطيك الاوليات الاساسيات. اي كونبقاو افونسي كل مره كنكتشفوا حاجه. قد ما كنكتشفوا قد ما المعلومات كتبقى تزاد عندنا. راه من البورطابل شوف البورطابل واش نهار كتاخذ خديتي المره الاولى كتكون عارف كلشي لا، ولكن كتبقى بشويه بشويه كنكتشفوا لي زانفورماسيون. اذا بالنسبه لنا النتيجه ديال لي زوبيراسيون هو اللي البالونس كيليبري لينا. دابا هادشي البالونس مع الجورنال مع الكونشيماتيك كيكونوا دايرين دي زابليكاسيون في لورديناتور. كنا انجو هضرت معاكم وقلت لكم كاين واحد لي لوجيسيال ديال الكونطا، كاين السيال، كاين السيج، كاين الصاري، كاين الفاهم، كاين المحاسب. هادو سميات بحال خالد احمد فاطمه، ياك هاد السميات هادو ديال لوجيسيال كيتانستالو في لورديناتور. واليوم باش نبقاو حنا نخدمو بالستيلو كنبغيو بحال هاد البالونس كاين هو نيت مصيب ابليكاسيون. اين فوا ندخل انا اليوم انني بعت واحد لو سيرفيس ديال الكونطا باغ اكزومبل كو نجيب كومون دي اس دي الا مثلا بروندر لا فورماسيون ديال الكونطا افيك فو. دونك انا اوتوماتيكمون غادي ندخلو فين غيبان ليا. اين فوا غندخل انا باغ اكزومبل كو اس دي الا بروندر لا فورماسيون ديال الكونطا اوتوماتيكمون غيدوز عندي في الجورنال وغيدوز عندي في الكونت شيماتيك وغيدوز عندي في البالونس بوحديتو. علاش؟ لانني دايره لا ليزون بيناتهم. هادشي ما يجيكمش غادي بغا تشوفوا كله غتقراو ان شاء الله منين غتوصلوا لاكسيس. داكور هانتوما دابا حاولوا تسالوا لي روتين باش ندخلوا لي زوطخ لوجيسيال. منين غدير واحد لابليكاسيون داكشي غيبان لكم فوالا عادي. كندخل واحد المعلومه هنا كتبان لي في واحد البلاصه اخرى. كيفاش درنا واحد لا ليزون فين كوموندي افون دو فير ليكزيكسيون لا بروبريتي ديالها. يعني كاين عادي غيجيكم غريب، ولكن منين غتخدموا راه غيجيكم داكشي ساهل. هو هذا الانفورماتيك. دابا هذا هو المعلومه ديال الانفورماتيك. حنا كنقراو لا جيستيون باش ما نبقاوش كي قلتي نبقاو نخدموا بالستيلو. كنصايبوا دي زابليكاسيون في لورديناتور باش كيفاسيليتيو لينا لي دوني. واش دابا في نظركم الواتساب سهلت الكوموندي ترونسفير ديال لانفورماسيون ولا لا؟ وي. دونك باش واحد كيدي بلاصه ويمشي يوصل الفاكتوره ويهزها ولا هذا سوفي باش غيسجلها في بي دي اف وكيصيفطها في الواتساب. ها لي دوني راهم وصلوا. فهمتوا؟ اذا حتى بالنسبه لهذا البالونس حتى هو كاينه ابليكا. ولا دابا نصايب لكم واحد في الاكسل
نخدموا في الجورنال ان شاء الله ونخلي لكم واعر بحال هكا شتي هاد الطابلو غنقول لك دابا كريي هذا واش تقدري تصايبي هذا في الاكسل ولا لا عادي ملي غتبغي تقولي لي السولد شنو هو غتشدي هذا ناقص هذا باش غتلقاه يعني شكون الكبير تنقصي من الصغير اوتوماتيكمون غندخلوا ديك لا فونكسيون هو راسو غيبدا يحطوا لكم جيسبر كو الحصه الماجيه نقدروا نخدموا في الاكسل دونك رجعنا لهذا قلنا مثلا 31000 وحنا كنعرفوا غير 11000 ما تخربق ليا الحساب هنا شنو ندير نرجع للكونتيماتيك وي فوالا راه انا جيت هنا وخديت التوتال ديال الموبيليي دبيهم يعني نقدر نسيباريهم فوزافي لو شوا عندك الاختيار سوا تحطيهم تزيدي كولون واحد اخر وديري فيه غلط وهاد الموبيليي دبيهم ديري فيها جوج او بيان مي انا امون نافي خاصك مادام حنا مفرقينهم هنا صافي غير جمعيهم هنا يعني حتى لا دختي وكتقولي تفكرتي انك راك شريتي غير 11000 ديال الموبيليي دبيهم ترجعي للكونتيماتيك ولا ترجعي للجورنال ملي غترجعي غتلقاي دوز اوبيراسيون تقولي فوالا غادي خديت غير التوتال حيت هذا البالونس غيكون انيال سيتادير سنوي في لا فين دار داكوغ يعني خصنا نجمعوا لي باش ما يجيش عندنا بالونس كبير كل كونت عنده مثلا بحال البنكه هادو كاملين ميمكنش نديرهم كاملين داكوغ نجي كاملين نجمعهم نقول هادو كاملين خرجتهم من البنكه وهذا نجيو نخدم التوتال دونك فوالا موبيليي دبيرو خديناها دونك 31 اذا بالنسبه للسولد حتى هي شحال 31000 درهم هذه خديناها باقي عندنا هنايا سي مارشانديز باقي قبل ما نوصلوا للمارشانديز لاميناجمون داكور دونك لاميناجمون عندنا 23 27 وي لا من سيس هو المرحله اللي قبل باش غناخذوا داكور هي اصلا كاين مرحله اخرى ما مديوراش على سميتها الكغون ليفر لو كغون ليفر هو الطابلو اللي كيدار في الاورديناتور لو كغون ليفر هو لا سيزي ديال لي زوبيراسيون ديال الجورنال في البيسي داكور هذاك لو كغون ليفر هو بوحديتو كيعطينا البالونس حيت كاينه بيناتهم واحد لابليكاسيون هي اللي قلت لكم ان شاء الله الا بقى لكم في الاخر الفورماسيون شويه د الوقت ناخذ معكم واحد غير 3 الحصص ولا 4 كافيين باش تفهموا حيت كيكون لوجيسيال فقط غناخذوا فاكتور ونبداو ندخلوا السميه ديال الشركه داكور واش فورنيسور ولا كليون الرقم ديال الكون داكور فوالا لو ليبيلي وكتبدا تعمر الموضوع هو بوحديتو كيعطيك الشي لا حيت سميتها ابليكاسيون شنو هي ابليكاسيون بحال هذيك ديال كونجيليزون داكور ملي كندخلوا حنا لو فيغ مونجي وكنديرو كيعطينا كلشي راه داخله راه هذاك لانفورماتيسيان اللي صايب ديك لابليكاسيون هو في الباز دو دوني دخل في لي دوني كو انا اوتوماتيكمون نكتب هنا في غوشيرش مونجي وبغيت انا في لي طون اوتوماتيكمون كيعطيني الصرف والتحويل ديالها بحال هذا غا كندخل 23 40 هو بوحديتو كيكتب لي ماتيريال دو ترونسبور ماشي هو الاورديناتور اللي كتبها ولا حيت لانفورماتيسيان اللي مدخلها راه سيت اون باز دو دوني الا غلط لانفورماتيسيان في بلاصه ما تكتب لي ماتيريال دو ترونسبور تكتب لي لاميناجمون كيرجع هو للباز دو دوني اذا بالنسبه لي انا مستعمل ما نعرفش نصححها ولكن شكون اللي جاي يصححها خاص الانفورماتيسيان اللي عنده المود باس وعنده الباز دو دوني هو اللي كيقدر يجي يصححها اما بالنسبه لي انا غير مستعمل فهمتوا دونك هذيك في اللوجيسيال حيت هذا بروبليم دو لوجيسيال اما بروبليم دو ماتيريال هذاك راه كيبقى جو سي با يقدر يتحيد ويتصايب ولا تبدلو ولا يكون خاسر شي حاجه في الماتيريال دونك بالنسبه للاميناجمون عندنا 13600 وبالنسبه لهنا اوسي 13600 دونك كلاس 2 بريسك سالينا غندوزو دابا باقي عندنا دوطخ سميتو هذاك incorporel élément incorporel 22,88 22,85 100 000 dirhams élément incorporel 100 شكون اللي ما فهمش شي حاجه يقولها لي هنايا دونك بالنسبه incorporel ماشي توشابل élément incorporel بحال الوراق ماشي كوموندي اللي غنقولوا حنا لي فري دو كونستيتيسيون مصاريف الملف داكوغ مصاريف باش صيبنا الشركه واش شي حاجه شديناها توشابل ولكن هي شي حاجه اللي ان توشابل الفون كوميرسيال بحال كنهضروا على الفون كوميرسيال كنا ديجا هضرنا على كومون ديرها هو فين عندنا اذا كنا حيدنا لي الكونت ديالو
الفون كوميرسيال يعني بحال كومون ديال الاشهار ولا اسم الشهره ديال الشركه، اذا ماشي شي حاجه ملموسه. ماشي انني كنقولوا حنايا موبيلي بيرو كنقولوا ماتيريال انفورماتيك شي حاجه كوربوري يعني شي حاجه تشابه العكس ديالها. دونك عندنا هنايا فوالا هذا حتى هو مابقاش. دونك غادي ندوزو دابا لكلاس 3. كلاس 3 31 25 31 25 لو مارشانديز شحال لا فالور ديالها 45000 درهم حتى هي في الدي بي 45 اي فوالا. شنو بقى لينا دابا؟ بقات لينا لاكيس البنكه قبل، حيت البنكه عندها 51 41. دونك البنكه شوفوا دابا باش تعرفوا ديك لا ديفيرونس غتشوفوها هنايا لافون 51 41. دونك عندنا هنايا سي لافون غتشوفوا دابا في البنكه اش غتكتبوا. البنكه شحال عندنا في الديبي في البنكه؟ عندنا 600000 درهم. غتجيو هنا 600 1000. شحال عندنا في الكريدي؟ 645 و 600 645 600 كتبتها حداها حيت عندنا واحد لاصون في الكريدي. دابا في نظركم شكون الكبير؟ واش ديبي ولا الكريدي؟ شكون الكبير؟ الكريدي. اذا اوتوماتيكمون الخارج فين غنكتبو؟ غنكتبو في الكريدي. سول كريديتور اللي عطانا هو 45 و 600. كنشدو دائما الكبير كنقصو النص. دابا كنشد اللي كيكون نحطوه فيه نحطوه في البلاصه ديال الكبير، نحطوه في البلاصه ديال الكبير حيت كريديتور كنحطوه شكون الكبير؟ هو الكريدي. اذا كنحطوه في الكبار. وانتم غتشوفوا دابا علاش تشوفوا لا ديفيرونس. عندنا شنو بقات لينا؟ لاكاس. نشوفوا دابا بقى لينا لاكاس ونديرو حنا لا كومباريزون. قلنا خاص التوتال ديال لي مونطون ديبي خاصو يساوي التوتال ديال لي مونطون كريدي اي اوسي التوتال ديال لي سولد ديبي خاصو يساوي التوتال ديال لي سولد كريدي. ولا ما لقيناش هذا راه حنا عندنا شي خطا. دونك غنجيو نشوفو هنا شنو بقى لينا. لاكاس سي 51 61 سي شحال عندنا في لاكاس؟ 12000 درهم. هذا ساليناه. دونك لاكاس بقات عندنا 12000 درهم. 12000 درهم فين كاينه الديبي ياك؟ ديبي صوت ديبيتور. ودابا غنجيو نديرو هنا سولد ديبيتور سي 12000. دابا غنتاكدو واش عندنا بصح نيت هذاك. قلنا خاص التوتال ديبي مونطون ديال لي مونطون ماشي ديال لي سول يساوي. الا جينا نحسبو هذا واش غيعطينا 645 600 ولا لا؟ تاكدوا هذا ما عطانيش. شنو الماء؟ شحال عطاك الناس لي موفو؟ وين عندنا مليون و 245,600. كاملين مزيان. دونك خرج لكم نفس المونطون. نجبو هنايا توتال لقيت هنا 1 مليون.
ما غلطتش في شي مونطون ياك هو هذا تبعي وهذا البنكة كنا حطينا فيها 600,000 1 مليون شحال؟ 45. 245 Oui. ياك عامل خرجت 45. 45. 40,600. 245 600. deuxième 168,000. شحال عندنا؟ 668,000. 68 ولا 45 لا اللي صار انا هذا شحال غيبقى لينا هنا 600 pour les soldes non شحال عندكم 668,000. 68 ما عرفتش انا 545,600. 500 هنا راه 129 100 129 13 315 31 13 600 45,000 12 545,600 545 600 زيد والاخر دونك نشوفوا هذه نشوف لكم واحد البيلون ريال كوم سا بور بروندر لا ديفيرونس دابا الموطور 600 بحال Je vais chercher non, un balance. Donc on a هنا déséquilibre, c'est-à-dire l'opération, l'exercice ديال la société هذه c'est pas pour fin d'exercice, c'est-à-dire ما عندناش les opérations ديال l'année كاملة.